السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدي الكرام ومحبي قناة النهضة التعليمية في كل مكان. أسعد الله أوقاتكم وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام. أقدم لكم اليوم درسا جديدا في مادة التجويد، هو بعنوان مد الصلة الصغرى والكبرى في رواية ورش عن نافع. وموضوعنا يتكون من 3 عناصر أساسية، وهي العنصر الأول تعريف مد الصلة الصغرى، العنصر الثاني هو شروط مد الصلة الصغرى، والعنصر الثالث والأخير هو تعريف مد الصلة الكبرى. قبل أن ننتقل إلى الشرح، أدعوكم أعزائي المشاهدين إلى المشاركة في القناة بالضغط على زر الإعجاب وتفعيل الجرس لتتوصلوا بكل جديد من دروسنا. أولا، تعريف مد الصلة الصغرى. فمد الصلة الصغرى هو عبارة عن واو أو ياء تلحقها الضمير الغائب مفرد، سواء كانت الهاء مضمومة أو مكسورة، بمعنى أنها الضمير نجد أمامها واو صغيرة أو ياء صغيرة كعلامة على مد الصلة الصغرى. وتطبيق مد الصلة الصغرى يستلزم من القارئ معرفة 3 شروط أساسية، وهي على الشكل التالي. الشرط الأول وهو وقوع الهاء بين متحركين، فإن لم تقع الهاء بين متحركين لم يحدث أو لم يتحقق مد الصلة الصغرى، ولا يلزم القارئ تطبيق مد الصلة الصغرى. الشرط الثاني لتطبيق مد الصلة الصغرى وهو وقوعها عند الوصل، فلا بد من وصل هاء الضمير الغائب المفردة المضمومة أو المكسورة بما قبلها وما بعدها، بمعنى لا يلزم الوقوف عندها، فمن وقف عندها لم يحقق تطبيق مد الصلة الصغرى. والشرط الثالث والأخير في تطبيق مد الصلة الصغرى وهو عدم وقوع همزة القطع بعدها، فإن وقعت همزة القطع بعدها تحول المد من مد صلة الصغرى إلى مد صلة الكبرى، وهذا سنذكره بعد قليل. ولفهم القاعدة والتعرف عليها أكثر أسوق لكم مثالين، مثال واوي ومثال يائي. نوع الحرف، حرف الصلة. مثال الواوي يقول الله عز وجل فيه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلن تستطيع له طلبا. الشاهد عندنا أعزائي المشاهدين هو هذه الواو الصغيرة، فهذه علامة على وجوب تطبيق مد الصلة الصغرى، هذه علامة على معرفة مد الصلة الصغرى هنا، وهي عبارة عن واو وقع بعدها الضمير المضمومة وتحقق فيه الشروط الثلاثة كما قلنا، فلم تأتي الهاء بعد سكون ولم يأتي بعدها سكون. المثال الثاني اليائي يقول الله عز وجل فيه: فاختلط به نبات الأرض. الشاهد عندنا أعزائي المشاهدين هو هذه الياء الصغيرة، فهي عبارة عن مد طبيعي مقداره حركتان يسمى بمد الصلة الصغرى، وقع هنا بعدها الضمير الغائب المفرد المكسور. النقطة الثالثة وهي تعريف مد الصلة الكبرى. فما هو مد الصلة الكبرى؟ مد الصلة الكبرى هو أن يأتي في آخر الكلمة الأولى حرف المد، وفي أول الكلمة همزة قطع، بمعنى أن يأتي بعد الواو الصغيرة الواقعة أمامها الضمير الغائب المفرد المضمومة أو ياء الواقعة بعد هاء الضمير المفرد المكسورة همزة قطع. في هذه الحالة يتغير الحكم، وننتقل من حكم مد الصلة الصغرى إلى مد الصلة الكبرى، لأن مد الصلة الصغرى هو مثل المد الطبيعي مقداره حركتان، كأن تمد أصبعك، تقبض أصبعك وتبسطه هكذا مثل المد الطبيعي. أما المد الصلة الكبرى فهو قسم من أقسام المد المنفصل، مقدار المد فيه هو 6 حركات بحركة الأصبع، كأن تبسط أصبعك وتقبضه. لفهم القاعدة والتعرف على حكمها أسوق لكم مثالين، مثال واوي ومثال يائي. حرف المد الصلة الكبرى الواو، يقول الله عز وجل: أيحسب الإنسان أن ماله أخلده. ماله أخلده، فالشاهد عندنا هنا هو ماله أخلده، فهنا أطلت الصوت بحرف المد بمقدار 6 حركات بحركة الأصبع، لأن السبب
همزة قطع جاءت بعد ها الضمير الواقع بعدها واو. المثال اليائي يقول الله عز وجل فيه: وما يضل به إلا. الشاهد عندنا هنا هذه الياء وهذه الهمزة المكسورة، فهنا المد مد صلة كبرى، لأن السبب هو وقوع همزة قطع بعده. وبهذا ينتهي درسنا لهذا اليوم أعزائي المشاهدين. نتمنى أن يكون الدرس سهلا وبسيطا، وإذا كنتم ترغبون في المزيد من شرح قواعد التجويد فيمكنكم أن تكتبوا لنا آراءكم واقتراحاتكم في التعليقات أسفل هذا الفيديو، وسأكون سعيدا بتلبية طلبكم. موعدنا كالعادة يتجدد بكم الأسبوع المقبل بحول الله، وإلى ذلك الحين أستودعكم الله، والسلام عليكم.